تعليم اللغة التركية للمبتدئين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس اليوم حفظ التقويم. اجاك اجاك كانون الثاني. شباط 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 ايضا تلفظ في اللغة التركية شباط. مارت مارت آذار. نيسان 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 ايضا تلفظ في اللغة التركية نيسان. مايس ما يس أيار هزيران هزيران حزيران أيضا تلفظ في اللغة التركية حزيران تمّوز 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 أغسطس أغسطس أب أيلول ايلول أيلول إكم إكم تشرين الأول كاسم كاسم تشرين الثاني أرى لك أرى لك كانون الأول يلدا أون إكي آي يلدا أون إكي آي اثنان عشر شهر في السنة بير ayda 30 gün بير Bir ayda 30 الشهر الواحد فيه ثلاثون يوم. مثال سؤال وجواب. أيدا كاتش هفتا. اي كاتش هفتا. كم عدد الأسابيع في الشهر؟ بير أيدا دورت هفتا. بير ايدا دورت هفتا اربعة اسابيع في الشهر سؤال وجواب هفتا دا كاتش جون هفتا دا كاتش جون كم يوم في الاسبوع هذا السؤال جواب هفتة دا يدي جون هفتة دا يدي جون سبعة أيام في الأسبوع ما معنى كلمتين سؤال وجواب سرو سرو سؤال جواب جواب يعني جواب ملاحظة كلمة جواب أيضا ترفض اللغة التركية لكن النطق يختلف جواب شكرا للمتابعة لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد